السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم معايا في فيديو جديد، إن شاء الله تكونوا دائما بخير وعلى خير. اليوم فيديو قصير، شليضة شتوية بالخضر. تابعوا معايا الفيديو. هنايا عندي الجزر زرودية كيفاش كيما راكم تشوفوا، وقطعت البطاطا خضراء قطع صغيرة، كذلك قطعت الكروب او الملفوف، حطيتهم هنايا يفوروا. الزروديه، البطاطا والملفوف بعد ما فاروا هبطتهم، درتهم في سنيوه، فرغت عليهم الروز اللي كنت طيبته ولا غليته في الماء، درت معاه شوية ملح وقرصه شوية وعصره قارص عفوا وفلفل اسود. خلطت هاد المكونات مع بعضهم وضفت عليهم شلاضه خضراء قطعتها صغيرة. وهنايا ضفت شلاضه كان مازال الروز وكامل الخضار دي كان مازالها دافيه باش تذوب شوية ديك الشلاضه، زدت عليهم زيت زيتون وحطيتهم. والله شلاضه هايلة هايلة، بنينه وشابه في التقديم، مليحة للضياف وللعائله كذلك، فيها فوائد بزاف. تعرفوا قيمة الخضر، وخاصة رانا في فصل الشتاء ونحبوا ناكلوا شلاضه بصح تجينا باردة. هذه شلاضه شابه ومليحه في هذا الفصل. نخليكم فيديو واحد اخر، نقول لكم مع السلامة، باي باي.